ايه رأيكم فيا وانا بضحك على شيرين واخد الكريدت كاردز بتاعتها؟ ايه رأيكم فيا؟ هم؟ اوكي؟ صح؟ بس اقول كلمتين. انا عمري ما عملت فيديو ولا اتكلمت ولا اهتميت ابدا اني ارد على اي حاجة في اي يوم من الايام اتقالت عليا. بس النهارده اتفرجت على حاجة، يعني على كام حد بصراحة حابب ان انا اشكرهم واقول لهم ان انتوا كتر خيركم، طلعتوا يعني اكرم واجدع من من الناس اللي بتفتكرهم علاقات دم وقرايب وحبايب وعشرة عمر. مش يعني صحيح ممكن يكون اخوك مش من دمك يعني. آه، انا عايز اقول لكم انه انا ما بحبش ابدا ادافع ولا ارد اقول اصل مش عارف ايه حصل ولا انا ما عملش كده ومش عارف ايه والكلام ده كله. انا اكبر بكتير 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 الحمد لله اخلاقا، يعني مش اي حاجه من اني اتكلم وادافع عن حاجه زي كده. آم، انا عارف مين للاسف اقرب الناس لينا هم الزقين، ناس على ناس برضو قريبين مننا، عشان مع انهم هم مش عايشين دلوقتي خالص حوالينا، وعشان كده بيعملوا كده. ولو عايزين تعرفوا الحقيقة، ان الناس دي كلها كان ليها مصالح في ان شيرين تبقى منتهكة ومش فاهمة حقوقها. ولما جه بني ادم فهم شيرين حقوقها وبقى شيرين هي اللي مسؤولة. وعلى فكرة شيرين عندها شركة بتدير اعمالها، انا ماليش علاقة بيها. والناس كلها اللي بتتعامل في السوق عارفين الكلام ده. تاني حاجة، وعلى فكرة تيم ورك فيري بروفيشنال بيشتغل على 20. يعني هم ناس بروفيشنال ما بياخدوش أوامر من حد أو إرشادات من حد، يعني زي ما الناس بتقول والناس فاكرة. وبعدين عايز أقول للناس حاجة، يعني هي شيرين أقدم مني وأنجح مني. فهل يعني انتوا لما بتقولوا كده انتوا بتقللوا من نجاح شيرين ليه؟ لأن شيرين مش محتاجة حد يقول لها تعملي ايه وما تعمليش ايه. انا اتجوزتها شيرين عبد الوهاب على فكرة، انجح واحدة في الوطن العربي وناجحة، ومش محتاجة ابدا ان حد يقول لها تعمل ايه وما تعملش ايه. ولو هي بعد الخبرة دي جت سلمت امورها لحد كده، يبقى هي ضيعت كل وجع السنين وتعب السنين اللي هي تعبته في السنين اللي فاتت دي كده هباء اديته لحد. اعتقد ان شيرين اكبر من كده. واما بالنسبه لاقرب الناس لينا اللي انا عارف طبعا ان النهارده عشان شيرين الحمد لله بقت يعني قادره بامورها وقادره تسيطر عليها اكتر، وده طبعا مموتهم لانهم يعني مش عارفين يعملوا حاجه غير كده. زي ما بتقول الحنفيه اتقفلت بالبلد يعني. هما هيفضلوا يعملوا الحاجات دي يعني املا منهم في ان دي تتاثر او تنتهي. الحمد لله رب العالمين. انا دايما بقول لشيرين انه، وهي دايما بتقول لي كده برضو، ان احنا ربنا اختارنا لبعض، وما اعتقدش ان في اتنين ربنا اختارهم لبعض ممكن يفرقهم انسان، وخصوصا الانسان ده لو كان مش سوي او ما اعتقدش ان في انسان عنده علاقة بربنا كويسة يقبل لا يزق حد على حد. انا مش بدافع عن حد على فكرة، ولا اللي اتزق عليه من حقه ان هو يتكلم عني كده ايا كان درجة قرابته ليا. انا مش همشي بقى ورا حتة هو بينكر او ما بينكرش او صوته او مش صوته او مش. انا ما يخصنيش الكلام ده، انا يخصني ان انا فعلا بقى عندي تراست ايشوز، يعني عندي مشكلة في الثقة في الناس اللي حواليا، لاني اتأذيت فعلا من اقرب الناس ليا. والشخص ده مش اول مرة يأذيني. هو وانا اسف اني بقول الشخص ده، مش عايز حد يزعل مني، لان صعب جدا اني اقول الاسم العادي عليا بعد اللي هو قاله، بعد اللي هو بيعمله، وبعد المصر ان هو يعمله. ايا كان بقى حد جرجره، حد سجله، وانا عندي بروفس ان حد سجله بصوت صاحبة الموقع اللي نزلت بتقول ان احنا زقينا عليه حد لمدة 6 شهور عشان يخترق، واحنا عرفنا المعلومات دي انه حسام بيعمل كده فحبينا نتأكد منها، فزقينا عليه حد عشان يوصل الحقيقة خوفا ودفاعا عن شيرين. لا، شيرين مش محتاجاكم خالص تدافعوا عنها. الحمد لله شيرين بني آدمة كبيرة وراشدة وفاهمة كويس قوي حقوقها. ابعدوا بس عنها. انا مش بتكلم طبعا عن الناس، انا بتكلم عن الناس اللي عايزين يأذوها. ابعدوا بس عنها.
سيبوها تعيش لحياتها ولعيالها ولبيتها ولفنها ولجمهورها. كفاية كفاية. لأنه احنا لحد دلوقتي، واحنا طبعا دايما بنقول كده حسبي الله ونعم الوكيل، ولحد دلوقتي بنقول كده وبنتعامل بمنتهى الأدب، بس ده مش معناه ضعف. لأن بجد بجد لو الحاجات دي استمرت، أنا قادر كويس جدا إني أرد عليها، وقادر كويس جدا إني أجيب حقي لحد آخر نقطة بالقانون. وايا كان من مين مش هيفرق معايا درجة قرابته او، لان كل للاسف للاسف يعني طبعا في ناس هم اللي عاملين كده كصحافة وكده، ولكن اساس القصة، اطراف القصة اللي زق البنت دي فعليا واللي اتسجل له فعليا هم من اقرب الناس لينا. فعشان كده انا بقى عندي مش يعني مش هيفرق عندي صلة القرابة ايه، لا هيفرق عندي انه البني ادم ده بيفتري، بيخرب بيوت، وبيتكلم في أعراض، و... وجاب سيرة أمي، وأنا أمي دي عندي غالية جدا، لأن أي حاجة اتعلمتها في حياتي ودي الناس متعرفوش، حلوة أو كويسة أو محترمة فهي أمي اللي علمتها لي. أمي، أنا أمي والراجل اللي خلفني يعني منفصلين تقريبا نقوله من 30 سنة. أمي هي اللي ربتني، أمي هي اللي علمتني، أمي هي اللي كانت دايما بتقول لي اسأل عليه وده مهما أذاك مهما عمل، علمتني كده. وأنا فعلا كنت بعمل كده لحد آخر لحظة. بس طبعا وأنا طبعا كده كفاية. وأنا مش زعلان ولا متضايق من الناس من حقها لما تكون بتحب شيرين وشايفة إنه ممكن يكون بيحصل فيها حاجة زي كده إن هي تقلق وتخاف فأنا برضو مراعاة لخوف الناس والناس اللي بتحب شيرين وخايفين عليها بقول لهم اطمنوا عليها. شيرين ما شاء الله إن شاء الله الفترة اللي جاية هترجع بشغل قوي جدا. هتفهموا برضو هي كانت بتحضر ليه الفترة اللي فاتت، فحاجات كتير وحاجات هتتبسطوا منها وهتعرفوا إنه ما كانش تضييع وقت الحمد لله. وبس اطمنوا، وإن شاء الله بإذن الله إن شاء الله ربنا هيجيب لنا حقنا، واحنا كمان قادرين ان احنا ناخد حقنا.